اضرب. يعني هذا المسدس. اضرب، اضرب. يعني كويسه، وكان هو محافظ على صحته، لو هو دايما بالطاقة السلبية. انت عوف هاي مثلا اللواقه، عوف اللواقه، اللواقه او هاي الشغلات ما اريد. عراقية مو قاعد احنا كنا عالم. تعال حيدر، يحترمون ولا ما يحترمون؟ تعال. شرفك وجهك كنا صرم مال دجاجه وتحشش على الوادم، كنا صرم دجاجه وتحشش على الوادم. قوة والله العظيم موتتني ماسك الشعب. أقول لك لقيت كيكة بالثلاجة، قالوا هاي مال علاوي، تعتبرها من عندي هاي الكيكة ولا يعني؟ يعني كيكة لا حد يوصل لها ولا يتقرب لها، ترى تصير طلقات بيناتنا. ليش؟ ليش؟ الظاهر من وحدة عزيزة على قلبك هاي الكيكة، إلا أروح أخربها هسه وآكل من عندها. ها والله وصلتني هاي من ولد صاحبي، والله العظيم فلا مرتاح لك، احسك راح تهجمين على الكيكة. عليك العباس عوف الكيكة، شو تبدين اجيب لك اكل، بس عوف الكيكة خاطر الحسين. هو شنو؟ غير أنا أحبك وأحب الكيكة، غير راح أروح آكل من عندها. بيتك حي، عوف الكيكة لا اجيك هسه للبيت. تردين شي اجيب لك اكل من برا، بس عوف الكيكة. متأكد حبتني حية؟ أروح أخربها الكيكة، أروح. وشلون طلابة هاي؟ نوبانة بعيد مو هنا، بربك عوفيها كافي. جيب لي الأكل من برا وأوفى الكيكة، ها متفقين؟ هاي متفقين، من ارجع اجيب لك اكل. أنا عندي كم علاوة؟ هو بس واحد، عادي باكر تطلعني. عذرا، الهاتف الذي طلبته مغلق. وش مالي كان مغلق؟ هاي قوية ترى. Hello, how are you? لا how are you ولا بطيخ، اطلع بالنظيف، شو تريد؟ جوعان، ما عندكم اكل؟ لا والله ما عدنا كل شي، ما عدنا، احنا ناس نتغدى ما نتعشى. هسه شنو، ما تقومين تسوين اكل لو لا؟ وشو انت تصيح فوقاها؟ كيف اصيح ومال صدام؟ يلا قوم سوي اكل. والله لو تموت لو تموت ما اسوي لك. انت وين؟ بيا مكان بالبيت؟ والله خل اجي احاتيك بهذا الموضوع. هاي ايش فيك انت؟ بسرعة اقوم اسوي لك احلى عشاء بالدنيا هسه على السريع. وانتم ما تجون الا بناية الحمراء. يلا قوم سوي لك. حياتي، قمري الجميل، اختي العزيزة، اختي الحب والحرب، يعني الحب، يعني حبيبتي الابدية، يعني اختي الجميلة، احلى وحدة بالبيت. الو، شنو ما تجاوبين؟ معودة كل هذا الغزل وما تجاوبين؟ ونسيت اقول لك، البارحة قاعدين كان قالوا شوري اذا نعطيك مليارات تبدلها؟ قلت لهم عمي شنو المليارات؟ هي تسوى ابو المليارات. غير هسه شنو، مالك نية تجاوبين؟ ترى جوعان والله، اعطيك اياها من الاخير. يعني علاوي، يعني طلع الماي شلع من الدنقل الدنقل، لك اموت عليك. لك شنو رايك نطلب من برا؟ واني هم جوعانة وانت اخوي وما تخلي شي بنفسي. يلا يلا اطلب لنا من برا، شفيك؟ يابا مو تدللين، شلون راح ادز لك اكله تخبل، لفات فلافل بدون فلافل، وبشرط راح اجيبهم بالطيارة. اقول لك قالوا علاوي جوعان ويريد اكل وما حد يسوي له، والله خطيته هم ياكل لفة عن عالم، ضل جوعان انت. هاي صدق يعني او ذيك الدنيا دوارة بسرعة. ترى البارحة نفس السالفة صارت. ايه يا اخوي، هي الدنيا دوارة. شوف شلون لفة خراب، انه هيك ضيم ضيم، والله ضيم. ظالم مو؟ يلا ماشي، سم بالعافية، يلا دور الدنيا باكر عقبي. اقول لك، انا ادري بيك تحب الهمبرجر، وهي شلون همبرجر يا يابا. تريد؟ حتى لو تريد ما اعطيك. هسه كافي كلبتي، اكلتي همبرجر وسكتي، الا تقولي لي يعني وانا ولا هسي. ترى عيب عليك، يعني انا اخوك واحبك، بس يلا يلا بينت الخوة بعد. اقول لك علاوي، ترى والله كلش جوعانة، يعني شوي احس تجيب لي لفة شي. اليوم شلون بيتزا تفوتك والله العظيم، وشرط وياها بيبسي مجرش هذا مال مول. وانا ابد مو حقير يعني، بس جاي اشوفك البيس يعني، او دا افكر اجيب لك قطعة من عندها، افكر. اخويا حبيبي وتاج راسي، شبيك؟ هذا اللي يبقى من البيتزا خلي يسوي لك اياه سفر ويجيب لي اياه. ها مو انا احبك وانت اخوي. وبطلة مال اخويا وتاج راسي، او في الخو على صفحة ما اجيب لك. خوش، لا تجيب لي، بس بعد دير بالك من الجوع بالليل تقول لي جوعان تسوي لي اكل، خوش؟ لا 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 لا، الا هاي يعني هذا صدق تهديد. هذا كابتن حط لنا اياها سفري. يلا هاي راح اطلب.